السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة، الحكاية شنو؟ حكاية إعلامنا السوداني السجمان ده ولا غنواتنا اللي زي البوتيكات دي كلها بنات وأغاني وصياعة وكلام فاضي، وكل يوم المصريين طالع واحد في قناة وبيشتم، وكمان كلامه ما يوجهه إلا مباشرة السيد الرئيس البشير، السيد الرئيس البشير، بشير في عينك. حلايب حلايب حلايب، عملنا موضوع آخر مواجهة بيننا وبينكم، خليتوا العلم المصري في الأرض وجريتوا، ما يعمل لنا فيها قلة أدب وكلام فاضي. خليه يضعوا لنا حد للمزالة دي، يا يحترموا نفسهم يا إما تكون مواجهة حاسمة. وأنا بنصب نفسي من اليوم وزير للإعلام، برد على أي كلب من محمد سيد، ما بعرف البقر البط عمرو أديب، على الحمار عكاشة، أي واحد أنا مستعد أرد عليه من الليلة وقدام. هي اللي عامل لنا فيها، ونتمنى الجيش يوجه ضربة. جيش شنو انتوا اللي بوجه؟ جيشكم بتاع الفنكوش ده، انتوا جيشكم من يوم غرق مع فرعون في مطاردة نبي الله موسى، تاني ما فلح في حاجة ولا نجح ولا كسب معركة. نكسة في نكسة في نكسة في نكسة، حتى حرب كل إسرائيل نحن اللي حاربناه معاكم. ترهبوا من انتوا؟ برا كذب برا كلام فاضي معاكم. يلا.